أول ظهور لوتين بنت الفنانة تمارا جمال بعد ولادتها يوم أمس، وذلك خلال فيديو الاحتفال بولادتها. هلا بنتي هلا، حلوة معدلة واحلى من القمر. هلا بنتي هلا، هلا بنتي هلا، حلوة مهيلة واحلى من القمر. يما البنات 10 واقول قليلات، يما البنات 10 واقول قليلات. ابني لا بدموع عيني وجيتي، كانت الدنيا مظلمة ضوت بيوم الجيتي. بنيتي من حلاها ضفايرها وراها وبنيتي. صلى على محمد وآل محمد. شكرا دكتورة، شكرا، رحم الله والديك. او يخليكي عم دكتورة آيات، وما تبلى هالايدين الحلوة اللي جايبت من دارة الحلوة العروسة وتين. والله لا يحرم كل ام من هذا الطفل. رحم الله والديك، الله يبارك فيك. آيات من كل قلبي اقول لك اياها، الله يعطيه الصحة وعافية يا رب. بس تعالوا شوفوا الكارثة اللي مسويتها تمارا، والله العظيم أول مرة بحياتي أشوف هيك كيكة. شوفوا الكيكة، شوفوا الكيكة هاي لأن مسوي تخييم هاي السنة، قالت لي مسويت لك الكيكة على شكل خيمة. لا لا مسوي تخييم تنهزم من البيت ولا يهزموك. شوف ترافولتي يا كريم مع كريم عواز. شوف سجاد سلمان، شنو هاي؟ هاي يا مسوي الكيكه؟ روشن بويا بعد ماكو هيك كيكة والله العظيم. باعانا رجل الادغال، حطت الحب مال منصور سامي، الخبز بعد شنو؟ صورتي فاتحة باع القواطي. هاي شو بس قوطيتين؟ مو سجاد موقع ويا مجنن. يا ابوي هاي انا وياك بالموبايل والله حلوة الكيكه فوق الراديو.